مساء النور، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ الصحيحة مزيان؟ نتمنى يا ربي تكونوا كاملين بخير وعلى خير والصحة باحسن ما احوال يا ربي. بسم الله على بركة الله. كتعرفوا دابا وقت القناريه هذه، وقت الشفرون والقناريه وقتهم هذه، علاش ما نستغلوش الوقيته الفصل ديالهم ونتناولوهم في اطباق. عندي هنا الشفرون اللي تنقطعو طروفات بحال هكا وتنرقدو في الماء والملحه والخل، ضروري باش يتعقم لينا الشفرون. كتعرفوا الشفرون تتكون متعرض للحشرات. وغندوزو على جنب وغندوزو للقناريه. عفوا، القناريه تنقيها وتنعصرها عليها واحد 3 د الحامضات وتنخليها في هذاك الماء ديال الحامض حتى هي تتعقم لينا، ومنها باش ما تكحل ليناش. وعندي هنا واحد الربيطه د القزبر والمعدنوس. ومن طبيعة الحال باش غادي نصاوبوا هذا الطبق اللي شاركت معكم دابا، غادي نصاوبوه باللحم. عندكم اللحم ديال الغلمي ديروه، وعندكم ديال البقري ديروه. انا متوفر ليا ديال البقري، وتيعطي لكم الجزار شوية ديال الشحمه معاه باش تيبنن لكم هذيك القناريه. القناريه تتبغي ليدام، من طبيعة الحال تتبغي ليدام باش تجيكم زوينة. وعندي هنا واحد الحبة ديال البصله اللي تتكون مقطعه رقيقه. وغادي ندوزو للتوابل. عندي التحميره، شوية تحميره، القزبر مدقوق، سكينجبير، الابزار، الخرقوم، شوية ديال الملحة على حسب الذوق، وضمت الزعفران غير نص منها. وهنا عندي واحد 5 ديال التفيرات ديال الثومه اللي مدقوقين بحال هكا، تيكونوا باقيين صحاح ماشي كاع مهرسين. وعندي هنا واحد المعلقة ديال السمن ما يكونش حار. وعندي هنا واحد نص حامضه مصيره واللي تنحيدوا ليها هذيك الزريعه، ما نخليوش فيها هذيك الزريعه. هذيك الزريعه تجينا في الطبق مرة، ضروري هذاك الحامض المصير نحاول نحلوه بحال هكا ونزولوا ليه ديك الزريعه، ما نخليوهاش في الحامض. هانتوما هكا راه تيجي واحد الطبق يا سلام. دابا غادي نجيبو الكوكوط، ضروري غادي نديرو في الكوكوط اللحم باش غادي يطيب لينا. بسم الله على بركة الله. هنا الكوكوط اللي غنوضعو فيها، نحيدو الحامض بلاتي نخليوه على جنب. غادي نوضعو فيها اللحم وديك الطريفات ديال الشحمه وديك الزبدة هانتوما، وهذيك الثومه اللي تتكون مدقوقه. وبعد ما تنديروا اللحم غادي نديروا هذيك التوابل اللي دوزت معاكم، وغادي نديروا الزيت. نديروا الزيت النباتية ولا زيت الزيتون. بسم الله. ثمن واحد 3 د المعالق، ما نكثروش اليدام حتى اللحم راه تيكون فيه، من تكون فيه الشحمه راه تيكون فيه اليدام. وغادي نديروا واحد راس معلقه ديال مطيشه ديال الحك، غير راس معلقه ما تكثروش باش ما تجيكمش مريقه حامضه. وصافي دابا غادي نردوا اللحم يتشحر لينا مزيان، ومع هذيك البصله غيتشحر لينا ونولي لكم. ومن سبب ما تديروا الكوكوطه تقلى لينا غادي ندوزو للشفرون. الشفرون تنبقى نغسلوه مزيان وتنحلوه بحال هكا، تنفريوه ضروري فريو، وتنضربوه بحال هكا هذاك الجدر ديالو. وغنديروه هو يتبخر لينا في الكسكاس، ما غادي نطيبوش في المريقه، غنطيبوه في الكسكاس فوق الشفرون واللحم. دابا الخضرة ديال الفصل ديال الشتاء تتكون زوينة، ولكن باش تتكون شوية قاصحة تتكون يعني غير خصك تفريوها من البخوش وصافي. وتيتغسل بالحامض والملحه، ولا تيتعقم لينا من تنغسلوه بحال هكاك. ضروري نستفوه في الكسكاس، وغادي نرشوه غير بشوية د الملحة وشوية د الابزار وصافي. غادي نطيبوه من فوق القناريه باش تيجي واحد الطبق زويون صحي. اللحم من تيتقلى مزيان ضروري ديروا ليه واحد الكاس ديال الماء طايب وخلوه يتقلى مزيان باش ما تحرق ليناش ديك العطريه. صافي من تيتقلى لينا مزيان غادي نديرو فيه يعني الماء، نرووه بالماء سخون، وعاد غادي نلوحو فيه القناريه. بعد ما تنرويو المجرى ديالنا بالماء سخون، دابا غادي نديرو نخليوها حتى تغلى لينا مزيان، وغادي نديرو دابا القناريه اللي تنكون غسلناها مزيان. بسم الله. القناريه غادي نديروها بحال هذا الشكل، وغادي نديرو داك الحامض المصير، وغادي نديرو ديك الربيطه ديال القزبر والمعدنوس، وغادي ندير واحد جوج حبات د البطاطا غير على حساب ولدي تيبغيو. وصافي دابا غادي نديرو داك الكسكاس من فوق القناريه بحال هذا الشكل، غير من الفوق تبخر لينا. كتعرفوا الشيفرون دغيا تيطيب، راه غيطيب لينا، غنزولوه ونخليو اللحم والقناريه طيب. هانتوما بعد ما تطيب لينا القناريه ديالنا تنزولو هذاك الشيفرون. هانتوما تبارك الله كي تتبان لكم مريقه، تتبان خاطره، يا سلام. بسم الله على بركة الله. دابا اي حاجة هادو راه وقتهم هادي، نحاولوا نحطوا اللحمة هي الاولى. بسم الله. وغنحاول غير بشوية باش ما نخسروا هذيك الخضيره، وغادي نحطوا اللحمة هي الاولى، عاد غادي نقدموا القناريه من الفوق. بعد ما تنحطوا اللحيمه هانتوما، وهذيك البطاطا اللي درتها للدراري، ودابا غادي نحطوا الشيفرون. بسم الله. الشيفرون تنوضعوه في الجناب بحال هكا، راه تيجي حتى هو ملي تيتبخر بوحديتو تيجي زوين. باش تناولوا الخضرة وقتها هادي. وصافي دابا غادي نحطوا القناريه. التمريقه ديالها تتجي خاطره. هادو العظومه ديال التمر علاش تنديرهم؟ باش تيطيب لينا اللحم دغيا ما تياخذ ليناش الوقيته طويلة. وهذاك الحامض هانتوما الطبق ديالنا، وتنرشوه بشوية ديال الزيتون. الا كان عندكم الزيتون الاحمر ديرو، كاين عندكم بلا عظم ديرو، انا عندي بلا عظم غندير شوية ديال الزيتون بلا عظم. طبق زويون وديال الشتيوه ديال الخضرة ديال وقتها هادي. وبصحتكم وراحتكم. الى عجبكم بارطاجيوه مع الاصدقاء والاحباب. لا تنساوش اختكم فضلا وليس امرا الاشتراك في القناة، الاشتراك في القناة فضلا وليس امرا باش يوصلكم الجديد ديالي ان شاء الله. وشكرا لكم والى اللقاء حتى الفيديو القادم ان شاء الله بحول الله.